بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها. الله الله أحسنت. ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. الله أحسنت. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. الله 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 أكبر. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. أحسنت. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. الله أكبر. أحسنت أحسنت. ما شاء الله. وما كنت ترجو أن يلقى
فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك. أحسنت أحسنت ما شاء الله. ولا تكونن من المشركين. الله الله الله. ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه. أحسنت أحسنت ما شاء الله. له الحكم وإليه ترجعون. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.